يا شمعة تنور، خد الطبيعة قوم بينا صور، فينا الأماني زهر وخضر، قلب انت عارفه يعيش لك يحبك يقوم لك يصوت بكل براعة، تلقى الشجاعة في يومك تصافحه، في حلمك تصدقه يقول لك بحبك بحبك يا غالي مفيش حد تاني، اسأل ودور هتلقى في كياني شمعة تنور، خد الطبيعة قوم بينا صور، فينا الأماني نيلك ودارك وضحكة أثارك، تشهد تنادي تقول لك ولادي ولادك يا مصر. أيها الإخوة المواطنون، هذا العام هو عام الشعب، الشعب الذي يدرك حقيقة كل شيء، فمن أجل حضارة تعيشها في ظل عوالم متداخلة بيدك أن تبقي عليها منيرة وضاءة، وبيدك أن تطفئ شمعة تضيء لك ولغيرك، فصوتك أمانة. انطلق إلى صناديق الانتخابات، حافظ على حقك، لا تترك فراغا يستعمله غيرك، فكر ولك الاختيار. يعني ايه يا خالد افندي اللي احنا سمعناه في التلفزيون ده؟ ما احنا سمعنا كتير، تقصد ايه بالظبط؟ الخبر ده اللي بيقول العام ده عام الشعب، يعني السنه دي الشعب هو اللي هيحدد مصيره. اشمعنى السنه دي؟ ما تاخذنيش يا خالد افندي. السنه دي فيها انتخابات وتعتبر مرحله مهمه في تاريخ الامه. انا مش فاهمه حضرتك تقصد ايه يا شوكت بيه؟ احنا امام تحديات داخليه وخارجيه لازم نتغلب عليها. اهو انت كده يا شوكت، عشت معاك عمر طويل والسياسه في دمك حتى بعد ما سبت السفاره. السياسه نظام زي الطب اللي انت بتمارسيه. فعلا النظام مطلوب في كل شيء، حتى عملي في العلاقات العامه محتاج نظام وانضباط. انت عارفه يا مدام نورهان، انا بعتبر ان العلاقات العامه زي السفاره. طب قول لي يا سياده السفير، ازاي ننظم البيت من الداخل؟ ما تيجي نروح للدكتور عطيه ونفهم منه ايه الموضوع. هو البيت مش منظم داخليا يا دكتور عطيه؟ البيت منظم من الداخل بشكل يتناسب ومتطلبات العصر. على الرغم من كده بنلاقي ان بعض الناس بيحاولوا يهدوا النظام ده. وايه الدافع انهم ممكن يعملوا كده؟ الدافع المصالح الشخصية عند البعض، وعند البعض الآخر أو البعض من الناس ما بيعرفوش يقروا الواقع بصورة كويسة، وعدم الفهم دوت يعني بيخلي إن بعض الناس بتحاول تدخل علينا أفكار يهدموا بيها معتقداتنا وأفكارنا القديمة. ليه؟ ما عندهمش عقل ولا وعي ولا ثقافة؟ الفهم الخاطئ بيخلي الناس بتفقد الحقيقة للأحداث اللي بتجرى وبتحدث في المجتمع. والهدف من كده يا دكتور عطية؟ الانتماء، الحب، الولاء، التضحية. والسنة دي فرصة كويس قوي عشان كل واحد فينا يعبر عن حب لمصر. كل واحد مننا يحسن إعطاء صوته للشخص اللي يستحق هذا الصوت، لأن صوتك أمانة وتحاسب عليه أمام المولى عز وجل، خاصة وإحنا في ظل السماوات المفتوحة أو القنوات والفضائيات. لو ما قدرناش نكون واعيين لصوتنا وهنديه لمين في ظل كل دوت، هنوصل لطمس للهوية العربية والهوية المصرية اللي كلنا بنحاول الحفاظ عليها. علشان كده صوتك أمانة فاعطيه لمن يستحقه. يعني ايه؟ عايزني اضيع يوميه بالشيء الفلاني عشان اروح انتخب؟ وانا اسيب عربيه ولا اتنين عشان اروح انتخب؟ خلاص ما تروحش، بس ما تزعلش لما يجي لك نايب ما انتش عايزه. هتزعل ولا لا؟ هنزعل طبعا، وبعد ما بينجحوا محدش بيشوف وشه. ما انت السبب. ازاي؟ وانا ما رحتش انتخب ولا اديت له صوتي، يبقى انا السبب ازاي؟ فزوره دي؟ انت شايفها فزوره، بس هي حاجه طبيعيه جدا. والله ما انا فاهم حاجه. انت ما رحتش، بس صوتك اللي انت سايبه غيرك استغله واتباع. صوتي اتباع وانا مش داري؟ عشان كده بيقصوا صوابعنا باللون. اللون ده محاولة لعدم استغلال الأصوات، عشان كده بيعصوا صوابعنا. اللون ده لازمته ايه يا حضرة العمدة؟ اللون ده يا ابن ستوتة عشان ما تروحش أكتر من لجنة. ازاي يا حضرة العمدة؟ عشان في ناس ما بتروحش تنتخب، واللي ما بيروحش ينتخب بيضيع حقه وحق غيره،
وغيره بيستغله. يا خبر ابيض يا حضرة العمدة، ممكن ده يحصل؟ واكتر من كده وانت السبب. يا حضرة العمدة ده احنا غلابة غلابة. من النهارده ده حقك ما تفرطش فيه، والسنة ديت غير أي سنة. كل ده في سنة واحدة؟ شورى وشعب ورياسة. عشان كده واضح في البيان هذا العام عام الشعب. وايه الفرق بين انتخابات الشورى والشعب؟ انتخابات الشورى تجديد نصفي، أما الشعب انتخابات المجلس بالكامل. عايزين نعرف بعض وظائف المجلسين. مجلس الشورى من اختصاصاته الموافقة على الأحزاب السياسية وتعيين رؤساء الصحف القومية. أما مجلس الشعب فمن ضمن صلاحياته استجواب الحكومة وتقديم طلبات الإحاطة. والرئاسة؟ الرئيس مبارك أول رئيس منتخب في مصر على مدار التاريخ كله. ايوه على مدار التاريخ كله. هي ماما نورهان فاضية للانتخابات؟ ربنا يقدرها. مش كفاية سايبانا مشغولة عننا طول اليوم غصب عنها، شغلها كده. ما تعمل زي الموظفين اللي مريحين دماغهم ولا بيفكروا في أي حاجة. ما ينفعش يا أشركت. انت كده دايما يا شروق مع ماما على طول. انت كمان لازم تبقي مع ماما عشان يبارك فينا الرب. يعني انت عاجبك عمايلها؟ مشغولة عننا ليل ونهار ولا سائلة فينا. ازاي مش سائلة فينا وهي مش مخليانا عايزين اي حاجة؟ وعلى اخر الزمن عايزة تشغل نفسها بالانتخابات، هناخد منها ايه؟ انا عن نفسي لو معايا بطاقة كنت هروح انتخب. واللي ما عندوش بطاقة انتخابات يعمل ايه؟ قليل قوي اللي ما عندوش، علشان كل اللي عنده 18 سنة مسجل في الجداول تلقائيا. يعني احنا من حقنا نروح ننتخب من غير بطاقة؟ يعني اسمك مسجل في الجدول. 3 شهور؟ وايه هم؟ الحكومة فتح لهم مجال 3 شهور في كل سنة يطلعوا فيها البطاقات الانتخابية الخاصة بيهم من أجل الانتخابات، وهم في بناء شخصية الفرد السياسية والاجتماعية، بس بشرط. نوفمبر وديسمبر ويناير. ياه 3 شهور يا حضرة العمدة، ولسه ناس ما عندهاش بطايق. شفت ازاي الناس بتفرط في حقها؟ والله يا حضرة العمدة احنا اللي غلطانين. يعني انا ممكن ابقى عضو في البرلمان؟ يعني لما اروح اصور يبقى بمارس حق السياسي؟ ما تخليش حد يضحك عليك. يضحك عليا؟ مش ممكن حد يضحك عليا، وانا من بكره هدور على بطاقه الانتخابات. لو انت مش فاهم اسال اللي فاهم. كتر خيرهم في التلفزيون والراديو بيوعونا كل شويه. فعلا دور التلفزيون المصري مهم جدا في تبسيط المعلومه. انا رشحت نفسي عشانكم انتوا. انا مش محتاج حاجه، وعايزكم انتوا كمان ما تبقوش محتاجين حاجه. عشان كده بقول لك تعالى خد هديتك، تعالى. ايه مش عاجباك؟ خد غيرها. طب فهمني، حد ممكن يفهمني عايز ايه؟ ايه؟ بيقول لك ايه؟ عايز يقول لك ان مبقاش يضحك علينا. انا بضحك عليكم؟ امال الفلوس اللي انا برميها على الارض دي تروح عليا ببلاش؟ ادي انت جاوبت على نفسك. يعني ايه؟ خليته الاخرس يتكلم. بتدور على ايه يا ابو ندى؟ مش عارف البتاعه دي راحت فين. بتاعت ايه؟ بطاقه الانتخابات. هو انت ناوي تنتخب السنه دي؟ ايوه انا فهمت حاجات كتير ولازم اروح انتخب، وانت كمان لازم تصوتي. اصوت؟ ما انا بقالي كام سنه عماله اصوت. بتصوتي؟ انت بتصوتي من غير ما تقولي لي. ما حبيتش اشغلك.
معاك. ما انا طلعت بطاقه في شهر 12 اللي فات، انا وحسنيه وام محمد وشويه من الجيران. والله برافو عليكي. وايه كمان، احنا ناويين السنه دي ما نفرطش في حقنا ونروح ننتخب ونختار الصح. حقيقي احنا كنا في غفله. قول رأيك صوتك حقك. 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 قول رأيك صوتك. قول رأيك صوتك حقك. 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 قول رأيك ايوه يا مرعي. ايوه يا فندم. ايه الاخبار عندك؟ قلت انا مسات نايب بس ايه قلقتني؟ بس اللجنه 6 الاقبال عليه ضعيف. ده في لجنه 6 بس؟ طيب على العموم روح شوف لي تمام بيعمل ايه، انا سامع انه بيفرق هدايا. على ملوك. قول رأيك صوتك حقك. قول رأيك صوتك حقك. قول رأيك صوتك حقك. قول رأيك صوتك حقك. على ملوك. قول رأيك صوتك حقك. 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 دلوقتي عرفت ان صوتي حق. يا حب يا غالي يا فجر اللي جالي، يشهد زماني في كل ثواني انك حقيقة عاش فيها عمري، وياك يا عمري في كل دقيقة ما انت الحقيقة. قوم بينا صور، قرب وصور، قلبك ينور وعقلك يفكر في اللي هيجرى، وما تقولش مالي، كيان انت عايشه وصوتك تعيشه، يا حبي يا غالي يا فجر اللي